أسعد الله مساءكم بكل خير ومحبة أخواتي وإخواني الكرام متابعي صفحة من ذاكرة الزمن الجميل أرشيف أحمد الأخرس. جزء بسيط جدا من مقتنياتي الخاصة والتي تعود إلى الزمن الجميل من الصور الحصرية. جمعت هذه الصور خلال حوالي 35 عام. هذا مبنى عمان الكبرى بعد الإنشاء. هذا أحد المجمعات في شارع طلال أو سقف السيل. افتتاح المشاريع من قبل الملك المؤسس رحمه الله. هذه الصور أصلية. الحسين رحمه الله تعالى في منزل آل نشاشيبي. هؤلاء هم الحجاج من عائلة شاهين الكريمة، منطقة البنيات أيضا قديما قبل الازدهار العمراني. صور لوصل البلد. طبعا الصور في العام 1996. الأستاذ محمد المعيدي. أرشيف الرياض الأردني أيضا كمان. مطار القدس. هذه أيضا صورة لمجمع رغدان في العام 1996. الملك المؤسس يفتتح أحد المشاريع، أحد البيوت في عمان، وهذه في جبل عمان وسط البلد أيضا. أعتقد من اللاعبين نار يدج. هذه الصورة في الواحد 80 لبائع الفلافل. تجهيزات الأعراس. بالونة بوش. هذه أيضا من الصحف النادرة والنادرة جدا الموجودة لدي، أحافظ عليها حقيقة لغاية هذا اليوم، أيضا من أكثر من 35 عام. هذه تتحدث عن زواج الحسين رحمه الله تعالى أوسع الرحمات من الأميرة دينا أيضا رحمه الله في العام 1955. أرشيف قديم جدا. نتائج امتحانات الشهادة الإعدادية عام 1971، وأيضا في الجهاد نتائج المترك. هذه الدفاع، وهذه شيحان الدفاع أيضا، البلاد، الجزيرة. هذه أيضا من الصور النادرة والصور الرائعة لعمان. صورة مقهى الجامعة العربية لمقهى زهران، أيضا صورة أصلية. مستشفى البشير. الحسن حفظه الله تعالى أيضا مع أفراد من لواء الأمن العام. الآن بعض المقتنيات القديمة. أيضا صور حصرية أيضا. بعض من المقتنيات. بعض الصور الحصرية أيضا والمقتنيات، والتي أتمنى حقيقة أن تنال إعجابكم.
الشامبوهات ومواد التنظيف في الزمن الجميل، سنو وجليمو ونيفيا. هذه الأتاري الأصلية، هذا شريط الماريو. صحف أيضا قديمة ونادرة. من المناهج أيضا النادرة بعض من القرطاسية. جزء بسيط أيضا من الكراكيب والتي تعود إلى الزمن الجميل. أتمنى أن ينال هذا الفيديو إعجابكم. كل التحية لكم والاحترام وعظيم التقدير.